بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. اللهم زينت يا قارئ. يا أحسنت ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. बिस्तर वाले भाग आएंगे. 5 मिनट हो गए. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. हाँ इसके बाद भैया सदक अल्लाह. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ऑनलाइन दिखाया जाएगा आपकी तरफ. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة لا إله إلا الله हटने का खतरा है لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق